بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبائي الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم إن شاء الله يكون في ميزان حسناتنا وحسناتكم جميعا. عايز أبدأ النهاردة كده بسؤال: حضرتك فهمت رمضان لحد دلوقتي ولا ما فهمتوش؟ أيوه، أنا بسأل حضرتك، فهمت رمضان ولا ما فهمتوش؟ احنا قلنا رمضان السنة دي جاي في ظروف استثنائية، وقلنا إن رمضان لو بصينا في العبادات اللي مطلوبة منك في رمضان، إيه أهم العبادات المطلوبة منك في رمضان؟ لو سألت أي واحد إيه أهم 3 حاجات بنعملها في رمضان، هقول لك أول حاجة بنصوم، صح؟ طيب. ويقول لك بنقرأ قرآن، طيب. ويقول لك في تحري ليلة القدر، طيب. ممكن واحد يضيف كمان يقول لك وفي حاجة اسمها زكاة الفطر. اه. يعني انت في رمضان في حاجات معينة مطلوبة منك في رمضان، هل حضرتك أدركت دلوقتي الحاجات المعينة دي؟ حضرتك أدركت الحاجات المعينة دي ولا إيه الظروف؟ يعني أنت في رمضان نفسك تاكل، نقول لك صم. نفسك تنام وتقضي وقتك وتريح، نقول لك قم، قيام الليل. نفسك تبقى حضرتك عايز تصرف فلوس وتجيب حاجات وتتعمل، نقول لك اخرج زكاة الفطر. نفس حضرتك تستمتع وتريح وما تبقى مش شاغل بالك بحاجة، نقول لك تحرى ليلة القدر. يبقى رمضان حبيبي في الله جاي لعلكم تتقون، وعشان يأدب النفوس ويربي النفوس ويهذب النفوس. رمضان جاي عشان يقول لك صم، عشان يقول لك قم، عشان يقول لك أنفق، عشان يقول لك تحرى الطاعات، عشان يقول لك خالف نفسك. رمضان من الآخر جاي يقول لك خالف نفسك. نفسك عايزة إيه؟ أدبها، أدبها. علم نفسك كيف يكون أمامك الطعام والشراب وما تاكلش، كيف يكون قدامك السرير وما تنامش، كيف يكون قدامك المال تنفقه وتخرج بزكاة، كيف يكون قدامك الراحة وتقول أنا هقوم ليلة القدر. فرمضان أتمنى يكون دلوقتي وصل لناس مننا إيه مراد رمضان، لأن من أهم المرادات اللي ربنا سبحانه وتعالى يعني بعث فينا هذا الدين وأرسل فينا هذا الدين إنك تقاوم نفسك. احنا هنتكلم النهاردة عن ثالث ركن من أركان الإسلام، وهو الزكاة. اللي زي في الحديث بتاعنا اللي هو حديث يحيى بن يعمر، لما سيدنا جبريل جه وجلس قدام النبي صلى الله عليه وسلم قال فأخبرني عن الإسلام، قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، كلمنا عنها، وإقام الصلاة، كلمنا عن الصلاة وكل طلباتها وكل محتجاتها وكل مكروهاتها وممنوعاتها ومستحباتها وسننها واركانها وواجباتها وسجود السهو والازاء. اظن يعني جبنا اجمالا كده حاجات كتيره قوي تخص الصلاه. تالت حاجه قال له سيدنا جبريل، قال له ايه؟ واقام الصلاه وايتاء الزكاه. الزكاه، الزكاه ديت من اجل العبادات، لان الانسان فيها بيقاوم نفسه الاماره بالسوء، بيقاوم نفسه الطماعه، بيقاوم نفسه اللي بتخليه دايما عايز يبقى عنده أثرة يعني حب للذات. فبالتالي هنتكلم النهاردة عن إيتاء الزكاة، وإن شاء الله بكرة بإذن الله هنتكلم ونكمل عن زكاة الفطر اللي هي متعلقة بالزكاة ومتعلقة بصيام رمضان، ونربط بعدها بالصيام وأحكام الصيام، عشان نبقى كده في الشهر ده بفضل الله خدنا ذخيرة علمية اتعرفنا فيها على كتير قوي من أمور الدين بتاعنا. طيب، الزكاة دي منزلتها إيه في الدين؟ طبعا من أركان الإسلام الخمسة، بني الإسلام على 5 من ضمنها إيتاء الزكاة. والنبي صلى الله عليه وسلم لما كان بيبايع الصحابة، كان كما في حديث جرير بن عبد الله قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. طب خطورتها ايه؟ ان لما جم الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم ما توفي في حروب الردة، لما جم المرتدين وقالوا مش عاوزين ندفع الزكاة، مش هندفع، سيدنا ابو بكر قال ايه؟ والله لو منعوني عقال بعير. عارف يعني ايه عقال بعير؟ عارف حضرتك الناس في كده يعني حتة حبل بيربطوا بيها، الله يعزك، البعير الحمار او الكده من قدام عشان يشدوه منها، حتة حبل بتبقى يعني ملاش اي قيمة. فقال لو منعوني كانوا عقال بعير كانوا يؤدوها الى رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاربتهم عليها، لان ده دين، لان الزكاة دي دين. فسيدنا عمر بيقول فلما وجدت صدر ابي بكر انشرح لذلك علمت انه الصواب، او كما قال. فالزكاة من الاشياء الخطيرة والمهمة جدا في ديننا، وانا بقول لك الكلام ده عشان هنحتاجه جدا جدا، واحنا بنتكلم بكرة ان شاء الله عن زكاة الفطر، عشان تعرف ان ليه بنؤتى في موضوع الزكاة ده، بنسمع فيه رغي كتير وكلام كتير. ليه؟ لانه عايز يسقط من عنك فريضة، عايز يسقط عندك فريضة. يا جماعة، الحرب على الاسلام لا تقف، لا تقف.
الجماعة اللي بيحاربوا الإسلام عندهم صبر ودأب وعندهم يعني عزيمة بصراحة يعني يحسدوا عليها، واحنا مش عارفين الجوهرة اللي احنا ماسكينها في ايدنا اللي هي الإسلام. فنسأل الله عز وجل ان يردنا الى دينه ردا جميلا. طب ايه من فضائل الزكاة؟ ربنا سبحانه وتعالى بيقول ان المتقين في جنات وعيون اخذين ما اتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون وفي اموالهم حق للسائل والمحروم. يبقى المفروض ان السائل والمحروم لهم حق عنك اللي هو ايه؟ الزكاة. ربنا سبحانه وتعالى قال والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. قال الله سبحانه وتعالى يمحق الله الربا ويربي الصدقات، يعني ينميها يزيدها. المال بتاعك الصدقة دوت يزيد. النبي صلى الله عليه وسلم قال من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب. خلي بالك عشان الناس تروح تحط فلوسها في بنوك ربويه وتيجي تقول لك ده انا هطلعها صدقه، لا يقبل الله الا الطيب. انت خدتها والله المستعان. طيب، فان الله يتقبلها بيمينه فيربيها لهم كما يربي احدكم فلوه. فلوه يعني غير الخيل. يعني الصدقه دي تقع في ايد الله عز وجل قبل ما تقع في ايد الفقير، فالله عز وجل يزودها لك كما يعني كأن انت بتربي الخيل. وطبعا الاختيار النبي صلى الله عليه وسلم للفظ الخيل لان طول عمر العرب يحبوا الخيل جدا، فكي يربيها له كما يربي احدكم فلوه، يعني صغار الخيل. فطبعا حاجه من الحاجات العظيمه جدا، فبالتالي حضرتك تخلي بالك ان الصدقه دي كده فيربيها له حتى تكون ايه؟ كأنها جبل. تخيل الصدقه الصغيره دي ربنا يزودها لك، اصله الكريم يا حبيبي، ده ربنا الكريم. هو انت بتعامل شخص زيك ببص لك وتبص لي وفي يعني في النفوس شيء؟ لا، الله عز وجل كأنها جبل، يعني صدقة تصير كأنها جبل. السيدة عائشة كانت تعطر الصدقة قبل ما تديها للفقير، فيسألونها لماذا؟ تقول لأنها تقع في يد الفقير قبل أن تقع في يد الله. تخيل حضرتك، تخيل ان الصدقه اللي بتنزل في ايد الفقير دي بتنزل في يد الله الاول. فلذلك يعني والنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث تقول لنا ايه؟ 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل الا ظله، من ضمنهم ايه؟ رجل تصدق بصدقه فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما انفقت ايه؟ يمينه. قال النبي صلى الله عليه وسلم ما نقص مال من صدقه. ده في الحديث 3 أقسم عليهن وإن أحدثكم حديثا فاحفظوه ما نقص مال من صدقة. النبي صلى الله عليه وسلم لما جابوا له مرة ذراع كان عنده شهوة عايز يتصدق بيها، فقال ما بقي لنا؟ قالوا ما بقي إلا الذراع، مش باقي غير الذراع. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يحب ذراع الشاه، فقال لا بل بقيت لنا كلها إلا الذراع، كل اللي تصدقنا بيه ده هو اللي بقي، هو اللي في ميزان حسناتنا، واللي احنا هناكله ده خلاص هناكله ويدخل المعدة وبعد كده أعزك الله. تمام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. ما منع قوم زكاة أموالهم، حديث سنن ابن ماجه وصححه العلامة الألباني. ما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء. والقطر من السماء مقصود بالمطر ومقصود بالخير والبركة. ولولا البهائم لم يمطروا. الناس اللي كانت بتمنع زكواتها تقول دلوقتي البركة راحت فين؟ أهو الإجابة اهي. ولو منع قوم زكاة أموالهم وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. طب اللي إيه كمان؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. لو عندك سيئات تصدق. والصدقة تؤدي إلى الشفاء. والصدقة دليل على صدق إيمانك ودليل على حبك لله عز وجل ودليل. ولذلك الصدقة أو الزكاة سميت صدقة لأنها تدل على صدق صاحبها لرضا الله عز وجل، صدق طلب صاحبها لرضا الله عز وجل. تمام؟ طيب، إيه اللي أعمله أو اللي أنا أخاف منه قوي لو منعت الزكاة؟ يعني بمعنى أصح إيه حكم مانع الزكاة؟ اللي يمنع الزكاة دوت، يعني العلماء قالوا من جحد فريضة الزكاة، مفيش حاجة اسمها زكاة، ده كافر والعياذ بالله. طب اللي عملها وامتنع عنها يعمل ايه؟ ده العلماء قالوا انه كما قال الامام احمد كانه كمن ترك الصلاة، حكمه كانه كافر كفر عملي وليس كفر ايه؟ اعتقادي. تمام. لان النبي صلى الله عليه وسلم قال وما منع قوم الزكاة الا امتلاهم الله ايه؟ بالسنين، وفي رواية حبس عنهم القطر. تمام. فبالتالي لازم حضرتك ان انت تعطي الزكاة، واذا امتنع رجل عن اعطاء الزكاة يجب على ولي الامر ان هو يجبره على انه يدفعها، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس في المال حق سوى الزكاة، وده حديث رواه ابن ماجه.
يعني في سنده بعض الضعف، لكن المقصود منه كده. طيب في حديث تاني اللي هو حديث بقى رواه الإمام أحمد وأبو داود والنسائي، اللي هو حديث إيه؟ من منعها فإن آخذوها وآخذوا شطر ماله. ده يعني قالوا العلماء إن اللي هو عنده مال وما دفعش زكاته، العلماء ولي الأمر ياخد شطر ماله، وإن كان بعض العلماء قالوا ده حديث منسوخ، يعني في إيه أحكام بعد منه. الخلاصة في الموضوع ده كله اللي إحنا عايزين نقول إيه؟ إنك لازم تؤدي الزكاة. قال الله عز وجل: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، في الآخر إيه؟ هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. فبيبقى في عقاب شديد جدا من الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته مثل له يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان يطوقه يوم القيامة ثم يأخذ بلهزمتيه، يعني شدقيه اللي هم دول، ثم يقول: أنا كنزك أنا مالك. قال تعالى: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم، إلى آخر الآيات. فكل دي يا جماعة وعيد للناس اللي هي ما بتخرجش الزكاة. نقول لهم اتقوا الله يا اخوانا، اتقوا الله في الزكاة، اوعى ان انت ما تخرجش ايه الزكاة. طيب عشان نتكلم في الزكاة بقى، تعالى نقول بسرعة كده بعض احكام الزكاة عشان ما نطولش. اول حاجة، ايه المال اللي يجب فيه الزكاة؟ يعني انا لما يبقى عندي زكاة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا استاذ محمد، تأخرت علينا. طيب ايه الاموال اللي تجب فيها الزكاة؟ الاثمان، اللي هي الاموال، المال المتداول ده. تاني حاجة بهيمة الانعام. تالت حاجة الخارج من الارض اللي هي زكاة الزروع والثمار. رابع حاجة اللي هي عروض التجارة، الانسان اللي بيتاجر جايب حاجة وبيتاجر فيها. وخامس حاجة اللي هي الركاز، اللي هو ما خرج من الارض، واحد بيحفر لقى كنز، ده بيسميه ايه؟ ركاز. وده ليه زكاة، وزكاته نصابها كبير قوي الخمس، لان هي ما تعبش فيها، واحد بيحفر لقى كنز. تمام. فدي الحاجات اللي بتجب فيها الزكاة: الأسمان، بهيمة الأنعام، الخارج من الأرض، عروض التجارة، والركاز. هي دي الحاجات اللي بيجب فيها إيه؟ الزكاة. طيب إمتى تجب الزكاة؟ إيه شروط وجوب الزكاة؟ شروط وجوب الزكاة: الإسلام، يبقى لو واحد كافر ما ناخدش منه زكاة، بيبقى له حكم تاني، الجزية وما شابه. تمام. طب لو واحد عبد بس عنده فلوس، نقول له لا، يبقى لازم يكون حر. يبقى الاسلام الحريه، ملك النصاب. المال بتاعك، الدين على فكره، ودي نقطه خطا عند ناس كتير، فاكره ان الدين جاي عشان يفقر الناس او يخلي الناس معاش فلوس. لا، بالعكس، الدين بيشجعك انك تشغل مالك وتعمل مالك وتنميه، فبالتالي يبقى معاك فلوس كتير فتتصدق وتخرج مال. فمش جاي عشان يخلص على مالك، لا، ده بيشجعك في زكاة في كذا فاخرجه فاعمل. انما تكنز والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، ما ينفعش. فبالتالي حضرتك بيشجعك ولانه كمان بيشجعك بيقول لك لازم تبلغ النصاب، يبقى بلغت حد معين. تمام. تالت حاجة تمام الملك، ما يبقاش مثلا اتنين شركاء في مال. المال مثلا هنفرض ان النصاب مثلا 100,000 جنيه في المال مثلا، فرض 100,000 جنيه، ففي اتنين شركاء، ده يملك 50 وده يملك 50، والنصاب مثلا 100، نقول له لا، لازم يبقى تمام الملك، يبقى ال100 بتوع واحد لحاله. طيب تالت حاجة تمام الحول، ان هو يمر عليها حول هجري كامل. طبعا مش في كل الاحوال، لان زكاة الزروع والثمار بتجب فورا، وآتوا حقه يوم حصاده. طيب ايه الاموال اللي ما بيشترطش فيها تمام الحول؟ اللي هي ايه؟ اللي هي الخارج من الارض زي ما انا لسه قايل، ونتاج بهيمه الانعام، واحد اخرج بهيمه الانعام يعني اللي هو الابل والبقر وما الى ذلك، وربح التجاره، لان هو لازم الحول بيحل عليه اما يملك النصاب، والركاز اول ما يلاقيه يخرج منه. طيب ايه مقادير الزكاه؟ انا همر على الحاجات دي بسرعه من باب بس ان احنا نبقى عارفين، والاهم من كان يعنيني انك تعرف ان الزكاه فرض عليك. في الركاز الخمس، يعني لقيت كنز طلع خمسه على طول. تمام. العشر في الخارج من الارض بلا مؤونه، يعني واحد بيزرع ارضه بس ما بيستخدمش ميكنه زراعيه ولا بيسقي مثلا بماكينه ميه، فبيدفع فلوس وايجارات وجرارات وكذا وكذا، ده ليه العشر. طيب اذا كان بيعمل مؤونه وبيسقي بجرارات وبيستعمل الات زراعيه، يبقى نصف العشر، نصف العشر. طيب في زكاة الفطر صاع من طعام، صاع من طعام، مفيش قيمة، صاع من طعام. الصاع اللي هو 4 أمداد، والمد هو حفان الرجل المتوسط، يعني راجل كده حفانه متوسطة، نقول له تعالى 4 أمداد، اللي هو تقريبا ما يعادل 2 كيلو ونص رز تقريبا 2 كيلو ونص رز مثلا، لان ده غالب قوت الايه اهل البلد. تمام. في زكاة بهيمة الانعام طبعا على ايه؟ على التفصيل بها. طيب مين اللي تخرج له الزكاة؟ مين اللي نخرج له الزكاة؟ أول حاجة الفقراء، إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
هم الثمان ايات الثمان اصناف المذكورين في الايه. تمام. فقراء والمساكين والعاملين عليها، اللي هم بيجمعوا الزكاه. ايام زمان ما كان بيرسل واحد ياخد شنطه وحاله ويسميها له ويسافر ويعمل فبياخد منها جزء. والعاملين عليها والمؤلفه قلوبهم، في ناس عايزين قلبهم يتالف، لسه حديثي عهد بايمان، فعايزين قلبهم يتالف فبتديهم المال ده. والغارمون اللي هم عليهم ديون. وفي سبيل الله دي العلماء قالوا فيها كلام كتير، فيها قالوا الجهاد، قالوا طلب العلم، قالوا بناء المساجد، يعني فيها توسعه كبيره قوي. تمام. وابن السبيل الراجل جاي في البلد، بنبص لقينا واحد جاي كده، ما انت جاي منين؟ ده انا مسافر وانقطع بيا الطريق، تعالى خد يا عم اللي انت عايزه وندفع لك ايه؟ الزكاه. تمام. مين اللي لا يجزئ دفع الزكاه؟ لو عندي خمسه ما ينفعش ادفع لهم الزكاه: الكافر، زكاه ما تخرجش الكافر. الرقيق، يعني واحد في الرق او في العبوديه. والغني، ما ينفعش غني، ما ينفعش تدي زكاه لغني. ومن تلزمك نفقته، يعني انا ما ينفعش مثلا عندي ابن، انا رجل غني وابني فقير، اقول له هدي لك من زكاتي. لا يا حبيبي، تلزمك نفقته، تلزمك نفقته. ما تقولوش انا بصرف على ابني واديله بعملها زكاه. شيء غريب جدا يعني، لكنه قد نراه. فطبعا لا يلزمك الزكاه. واحد يقول لك انا هدي زكاتي لزوجتي، انا مصروف البيت هخصمه من الزكاه، منين؟ ليه خير ان شاء الله. امال فين القوامه؟ امال فين النفقه؟ فبالتالي من تلزمك نفقته ما ينفعش تخرج له زكاه. لكن اللي ما تلزمهاش نفقتك ممكن تخرج لها زكاه. زي ايه؟ زي ليك اخت وظروفها تعبانه، ادي لها زكاه. زي زوجة غنية وزوجها فقير، ممكن هي تدي له زكاة، زي ما كانت زوجة سيدنا عبد الله بن مسعود تفعل معه، كان فقيرا وكانت غنية فكانت بتعطي له المال. طيب، مين الصنف الخامس اللي ما ينفعش تخرج له زكاة؟ طبعا ايه؟ بنو هاشم. بنو هاشم لا يجوز ان هم يخرجوا لهم زكاة. يبقى عندي خمس اصناف ما ينفعش تدفع لهم الزكاة: الكافر، الغني، الرقيق، بنو هاشم، من تلزمك نفقته. كده اتكلمنا في الزكاة، لميناها باختصار. هيتفضل لنا فيها حاجة واحدة اللي هي زكاة الفطر، لأن هي من آكد الأشياء اللي بتحصل في شهر رمضان. هنتكلم عنها إن شاء الله بكرة باستفاضة، ونتكلم عن كل الأمور اللي ممكن تشغل بالك فيها. ومتهيألي لو أنت بصيت عندي على الفيسبوك هتلاقيني عامل بوستات قايل فيها الرأي إيه والوضع إيه والظروف إيه، لكن بكرة هلخص لك الموضوع ببساطة. وهتلاقي أهم حاجة حضرتك وانت بتعرف حاجة في دينك، فضي قلبك. انت بتتعلم، انت بتعرف لدينك. انت حضرتك جاي لك معلومة عشان تاخد بإيدك للنجاة. رمضان جاي عشان ينقي روحك. ما تنساش بكرة أول ليلة في العشر الأواخر من رمضان. وانت حبيبي حمادة، بكرة رمضان خلاص على الأبواب بينتهي. بكرة الليلة العشرة. خليك زي الخيل الكويس اللي بيجري طول السبق كده، ويجي في اخر السبق ايه؟ يجري. انما العبرة بالايه؟ بالنهايات مش بالبدايات. لازم حضرتك تركز قوي من بكرة شغل جامد. بكرة اللي فات كان حاجة واللي جاي حاجة تانية. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبلغنا ليلة القدر، وأن يبلغنا العشر الأواخر، وأن يعتق رقابنا من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.